المد القصير والمد الطويل. حرف الباء، المد القصير، با بو بي، با بو بي، با بطة، بو برتقال، بي بطريق. المد الطويل، با بو بي، با بو بي، با باب، بو بوق، بي طبيب.